I have 25 milliard. I have 7 milliard. So to write any number you must make dashes. خلاص هيwrite 7 in milliard في اليونت وبعدين 524,000. طيب what about family of million? I haven't any digit in million, so I put 3 zeros في اليونت وال10 وال100. اوكي هخش في الفاميلي of 1000 فيها 524, so I will write 524 في ال100 وال10 واليونت في الفاميلي of 1000. وبعد كده البور فاميلي فيها 69. هحط 60 في التنس و9 في اليونت. what about 100؟ هحط ايه 0. اوكي طيب هنا بيقول لي دوتس مليار دوتس مليون اند دوتس. اوكي هنا المليار دي فيها ايه جونيور 4. طب عشان اعرف يبقى لازم اقسم النمبر 1 2 3 كوما رايت اب 1000 1 2 3 كوما رايت اب مليون 1 2 3 كوما رايت اب مليارد. يبقى المليارد فيها 8 والمليون فيها 724 والثاوزند فيها 609. يبقى الثاوزند فيها ايه 609. 609 دي ايه الثاوزند. تمام والبور فيها ايه 428. خلاص طيب ها I want المليارد فيها ايه المليون فيها ايه الثاوزند فيها ايه البور فاميلي فيها ايه. طب عشان اعرف النمبرز اللي موجوده في البليسز دي هعمل ايه 1 في الفاميليز دي هعمل ايه 1 2 3 كوما رايت اب 1000 1 2 3 كوما رايت اب مليون 1 2 3 كوما رايت اب مليارد. يبقى المليارد فيها 42. يبقى اكتب 42 في المليارد. تمام طيب والمليون فيها ايه المليون فيها 100. المليون فيها ايه 100. طب والثاوزند فيها ايه 602. طب والبور فيها 5 بس ما 0 in left no value يعني دي 5. خلاص تمام طيب اوكي if I have this question $7,824,152,920 equal 1 2 3 4. I have dots. البلس بتحب الزيروز. احنا قلنا قبل كده ان البلس بتحب ايه الزيروز. طب هعمل ايه هقول كده هقسم النمبر دول 4 parts. ادي 1000 مليون مليارد. خلاص يبقى انا عندي 4 دوتس وعندي كام نمبر 1 2 3 4 و4 نمبرز. تمام هكتب ال7 هنا. خلاص وال824 هنا وال152 هنا وال920 هنا. واحنا قلنا البلس بتحب ايه الزيرو. طب ال7 مش جنبها ديجيتس you must convert all digits zero. خلاص طب كام ديجيت جنبها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 يعني 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9. طيب 824 جنبها كام ديجيت 1 2 3 4 5 6 ديجيت يعني 6 zeros 1 2 3 4 5 6. طيب ال 152 جنبها كام ديجيت 3 ديجيتس يعني 3 zeros 1 2 3. خلاص ال 920 ما جنبهاش حاجه عشان كده مش هحط زيروز. البلس بتحب ايه الزيروز. خلاص يبقى بعد ما اكتب النمبر اشوف الديجيتس اللي جنبها واحط ايه زيروز. اوكي put smaller than bigger than equal. تمام at first count the number. يبقى لازم نعد ايه النمبر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ده 10 ديجيت. طب وده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ده كمان 10 digits. ده 10 وده 10 هحط equal لا put line under the last digit 2 6 8 2 3. it's bigger 3 it's a bigger. I have 4 million plus 642,000 plus 150. ايه ده اعمل ايه يعني اكتب نمبر على طول. عايز يكتب فوق ايه نمبر to write any number you must make dashes. يلا بينا 1 2 3 كوما رايت اب 1000 1 2 3 كوما رايت اب مليون 1 2 3 كوما رايت اب مليارد 1 2 3. خلاص طيب انا طبعا مش هكتب يونت 10 احنا خلاص حفظناها جونيور 4. الفور دي هتحط في اليونت صح انهي في انهي داش اول داش دي 4 مليارد. خلصتها 624,000 دي عيلة 1000 يبقى انا هكتب في عيلة 1000 اهي 642. خلاص دي في عيلة 1000. 150 دي في البور
family. طيب هنعمل ايه في الفاميلي اوف مليون؟ ما فيهاش حاجه، احط ايه 3 zeros خلاص. طيب هنا النمبر مكتوب، يبقى at first count the number. يلا نعد النمبر بتاعنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ده 10 digit تمام. طب وده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 وده كمان 10. طيب 4 4 اهي 4 وهنا 4 0 0 0 0 0 0 6 6 4 4 2 2 1 1 5 5. يبقى ايه equal، الاتنين شبه بعض. طيب I want to write this I want to write this number. هعمل ايه؟ اول حاجه هكتب النمبر زي ما هو فوق 7 8 وجنبها 3 0 and cancel million and put 6 zeros 1 2 3 4 5 6. خلاص. طب هنا 67 million plus 156,000. ايه ده؟ مش فاهمه. اكتب النمبر طبعا، عايز يكتب ايه النمبر. يلا نكتبه ازاي؟ باللاينز 1 2 3 كوما رايت اب 1000 1 2 3 كوما رايت اب مليون 1 2 3. اعمل مليارد؟ لا مش محتاج، هو بادئ لي بمين؟ بالمليون. يا ترى 67 هتحط في التنس وايه واليونت. خلاص خلصت المليون، اخش فين؟ بالثاوزند 156,000. يبقى هتحط كده 156,000. طب وباقي الداشز دي احط ايه؟ zeros. at first count the number 1 2 3 4 5 6 7 8. ده 8 digits تمام. طب وده count 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. ده 11. يبقى which bigger اكيد ايه ده اللي بيجي. خلاص. طيب الحاجات دي مهمه جدا وبتيجي في الاكزام، ده ضروري واكيد. الهاف احنا حفظناها من المليون. الهاف كام؟ 500. الهاف كام؟ 500. طب والكوارتر كام؟ 250. 250. طب 3 كوارتر 750. يبقى الهاف 500، الكوارتر 250، 3 كوارتر 750. وهكنسل المليارد زي ما كنت بكنسل المليون، كنت موف تو باك 1000. طب المليارد موف تو باك هناخد مين؟ المليون. يعني كام زيرو؟ 6 زيروز 1 2 3 4 5 6. يلا المليارد كنسل المليارد واخد مين؟ المليون. هاخد مين؟ المليون. يعني كام زيرو؟ 6 زيرو 1 2 3 4 5 6. يلا كنسل مليارد وموف تو باك، هاخد مين؟ المليون. يعني كام زيرو؟ 6 زيرو 1 2 3 4 5 6. خلاص. مهمه وبتيجي في الاكزام يا جونيور 4، يا ريت نحفظها كويس. ثانك يو جونيور 4.